ونبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. ضيف غالاتا سراي ب3 أهداف لمثلها، حيث لم يعد مصير العملاق الإنجليزي بيده في الجولة الأخيرة. فيما نعش رفاق نجم اللقاء حكيم زياش حظوظ الفريق التركي في التأهل. غزارة الأمطار المنهمرة على ملعب غالاتا سراي التي كادت أن تكون سببا في تأجيل المباراة تمنتها جماهير عملاق الكرة التركية أهدافا تمطر شباك الضيف مانشستر يونايتد، لكن الفريق الإنجليزي وإن كان مريضا إلا أنه قادم إلى اسطنبول من أجل فوز ينعش آمال مواصلة المشوار في دوري الأبطال. من دون مقدمات أراد دريس ميرتنس اختبار يقظة أونانا بهذه التسديدة. الحارس الكاميروني لم يجد صعوبة في صد الكرة. رد الشياطين الحمر جاء سريعا وبالفعالية القصوى. هجمة قادها برونو فرنانديش وأنهاها المتألق أليخاندرو غارناتشو بتسديدة قوية سكنت شباك موسليرا معلنا تقدم المانيو. غالاتا سراي نقل التهديد إلى منطقة المنافس، وكانت توريرا قريبا من التعديل لولا براعة أونانا. ندومبيلي سدد كرة اعترضتها يد ماكتوميني، لكن الفار قدر أنها لم تكن ضربة جزاء. في مانشستر يونايتد للإبداع عنوان، وفي هذه المباراة حمل اسم برونو فرنانديش. البرتغالي توغل وسط دفاع بدا يتفرج وأرسل كرة باغتت موسليرا. الإنجليز يتقدمون بثنائية في اسطنبول، وضع لم يتحمله حكيم زياش الذي قرر تقليص الفارق. الدولي المغربي أشار بأصبعه يمينا قبل أن يرسل كرة مخادعة على يسار أونانا مسجلا الهدف الأول لفريقه. بعد الاستراحة استعادت كتيبة تنهاخ المبادرة، ومن هجمة معاكسة منظمة منح ماكتوميني فريقه ثالث الأهداف. مانشستر يونايتد متألق هجوميا، لكن هشاشته الدفاعية لا تطمئن، بداية من حامي عرينه. كرة ثابتة أخرى من حكيم زياش لم يحسن أونانا التعامل معها. المغربي قلص النتيجة من جديد. غالاتا سراي وتحت تصفيقات جماهيره تمكن من معادلة الكفة بفضل جناحه كريم أكتوركوغلو الذي هز شباك أونانا للمرة الثالثة، لتنتهي المباراة على وقع تعادل مثير يخدم مصالح غالاتا سراي أكثر. أما بسبب اتهام صادم، ميسي يفحم رودريغو برد تاريخي، ومضمون أغنية أرجنتينية تسببت في أحداث صادمة، وسكالوني هدد بالرحيل. ميسي ورودريغو يصنعان الحدث في مشهد حاد وصادم بينهما. الجماهير تهتف بهتاف كلمات قوية جدا تسببت في فوضى عارمة في ملعب ماراكانا. ليونيل ميسي يفحم لاعب ريال مدريد برد للتاريخ بكلمات قوية لا تصدق، انتشرت كالنار في الهشيم في كل مكان. ما حدث في الكلاسيكو اللاتيني بين البرازيل والأرجنتين فاق كل التوقعات، وجعله يتصدر عناوين كل الصحف حول العالم. فما القصة يا ترى؟ كل شيء بدأ فعليا قبل بداية المباراة. حتى ميسي على حافة الملعب يطلب من زملائه عدم اللعب والخروج من الملعب أمام صدمة الملايين من متابعي المباراة واستغراب كبير من لاعبي البرازيل، وعلى رأسهم نجم ريال مدريد رودريغو الذي بات يعد نجم خط هجوم السيليساو وسط إصابة فينيسيوس جونيور ونيمار جونيور. رودريغو توجه نحو ميسي وقال له: ميسي، لماذا أنتم جبناء هكذا؟ هيا ادخلوا الملعب لتبدأ المباراة. ميسي رد بشكل مفحم جعل رودريغو في دهشة لا يستطيع حتى التحدث. الليو الذي بدا غاضبا جدا قال: لماذا نحن جبناء؟ حسنا، نحن جبناء لأننا نلعب هنا كأبطال للعالم، هل فهمت؟ ميسي استمر في رفضه اللعب رغم إصرار الحكم واللاعبين، مما جعل المباراة تتأخر كثيرا قبل البداية. وما حدث بعد ذلك كان مشهدا تاريخيا.
لاعبو الأرجنتين توجهوا مرارا نحو المدرجات محاولين فهم ما حدث وسبب الفوضى العارمة بين جماهير الألبسلستي التي حجت الملعب، بل وحاولوا التدخل أيضا لإنقاذ الموقف. والحقيقة أن تلك المشاهد التي لطخت صورة المباراة بأكملها كان وراءها مقطع فيديو صادم وأغنية أرجنتينية تتباهى بإنجازات الأرجنتين وتنتقص من البرازيل ومن بيليه، وتذكرهم كيف أن مارادونا وكانينجا وميسي تغلب عليهم مرارا، وهو الأمر الذي أشعل صراعا قويا بين جمهوري الفريقين وأجبر الشرطة على التدخل بشكل فوري. استمعوا هنا للأغنية التي تسببت في هذا الجدل كله. نهاية المباراة عرفت أيضا شيئا لم يحدث لا على بال ولا على خاطر. سكالوني مدرب الأرجنتين خرج ليعلن للصحافة أنه لا يعرف أبدا إن كان سيستمر في تدريب منتخب بلاده، وأنه يفكر جديا في الرحيل لأن العمل مع الألبسلستي مرهق ذهنيا، ولربما حان الوقت للرحيل ليترك منتخب بلاده وهو في أوج عطائه كبطل للعالم.